إذا السلام عليكم بونجور بور تو الموند. رمضان مبارك كريم للجميع. معكم الأستاذ حسن الراجي في قناة بروف الراجي، تلقاو فيها الدروس ديال الإعدادي والدروس ديال التأهيلي. إذا الدرس ديال اليوم اللي غادي نشوفو إن شاء الله هو خاص، العنوان ديالو هو هذا، خاص بتلاميذ ديال السنة الثانية بكالوريا علوم تجريبية، مسلك SVT علوم الحياة والأرض، ومسلك علوم فيزيائية PC. إذا مرحبا بكم. إذا قبل ما ندخلو في التفاصيل خصنا نعرفو شي حوايج ضروري، شي حوايج نضبطوهم. أول حاجة نعرفو الجليكوز، لأن غادي نهضرو عليه بزاف في الدرس. إذا لو جليكوز سي ان سكر أسي كربون، سكر بسيط يتكون من 6 ديال الكربونات. ما غاديش نهضرو منين جا، لأن هادشي شفناه ديجا في الأولى بكالوريا علوم التجريبية. المهم السكريات والبروتينات والدهنيات من المواد العضوية كماتير أورغانيك، لي كومبوزي، بروتييد، لي غليسيد، لي ليبيد. هذه المواد العضوية تم إنتاجها بواسطة طاهرة التركيب الضوئي من طرف النباتات اللي ياخذوا ذات التغذية. Donc la matière organique est synthétisée par les plantes chlorophylliennes autotrophes par le phénomène de la photosynthèse. صافي. لا غادي ندخلوا في التفاصيل. المهم بأن هذه الجزيئات هذا الجليكوز توجد بها طاقة اللي ريش اون انرجي شيميك بوتونسييل، من الطاقة الضوئية إلى طاقة كيميائية مخزنة هاد الجزيئة. دونك l'énergie photonique transformée en énergie chimique potentielle à l'intérieur au niveau de cette molécule de glucose. دونك الخلية اش غادي دير؟ الخلية غادي تستعمل هذا الجليكوز باش تحيد منه الطاقة اون اكستراير دو لينيرجي بوتونسييل اللي فيه، باش تستعملها في الوظائف ديالها لنمو التكاثر أداء الوظائف إلى آخر ذلك. إذا الخلية ستحتاج إلى طاقة، لا يمكن للخلية أن تستعمل الجليكوز مباشرة كطاقة، يعني إجباريا تحول إلى ما نسميه الأتي بي. إذا أشنو هو الأتي بي؟ إذا اللي غنشوفو مجموعة ديال العمليات اللي كنمشيو من الجليكوز وكنصلو في الاخر على الأتي بي. إذا هذا الأتي بي أشنو هو الأتي بي؟ إذا هذا غادي نهضرو عليه بالتفصيل. إذا غادي ناخدو أولا تي بي. أشنو هو الأتي بي؟ أدينوزين تري فوسفات. هي لا فورميل ديالو قدامكم، أدينوزين تري فوسفات، أدينوزين تري فوسفات. من ماذا يتكون؟ شوفوا الوثيقة مزيان. جيد. إذا يتكون من ماذا؟ يتكون أولا من قاعدة أزوتية، أدينوزين تريفوسفات، formé une base azotée, une base organique azotée d'adénine, un sucre ribose, un ribose اللي هو شنو هو ان ريبوز؟ هو سكر خماسي، سي ان سكر ا 5 كربون، غادي نحتاجو في ال دي ان ولا ار ان. 3 غروبمون فوسفات، 3 ديال المجموعات فوسفات. هذاك الشيء علاش سميناه تري 3. دونك أدينين والريبوز، أدينين والسكر، الأدينين والريبوز كيتسموا الأدينوزين، أدينين بلس سكر، أدينوزين 1 2 3 تري فوسفات. هي الأدينوزين تري فوسفات. مزيان. هاد الأدينوزين تري فوسفات هي جزيئة بارتيكول ريش اون انرجي، فيها الطاقة كاينة في هاد لي ليزون هادو، في هاد الروابط هادو فاش كتكون طاقة مخزنة. إذا هاد الأدينوزين تريفوسفات الأتي بي
يخضع لعمليتين أساسيتين. العملية الأولى عندنا ATP بلس H2O غيعطينا هذه غيعطينا ADP plus PE plus énergie طاقة. دونك ATP زائد الماء غيعطينا ADP ADP plus PE plus énergie. ودابا نشرحو شنو هو ADP. شنو هو ADP؟ دي هو جوج ثاني دو. دونك بوجود الماء هذه الجزيئات اللي هي الادينوزين تريفوسفات، وبوجود انزيم، واحد الانزيم سميها انزيم 1 هذا الانزيم هذه سي انزيم va hydrolyser تقطع لينا هذه حل ماء هيدرو الماء ليز حل ماء تفتيت تجزيء سنحصل على ماذا؟ ادينوزين واحد جوج دي فوسفات جوج الفوسفات. ADP c'est l'adénosine diphosphate جوج الفوسفات بلس PE فوسفور انورغانيك لا عضوي. فاش كيكون الفوسفات الجروبمون فوسفات مع لا بارتي اورغانيك كيتسمى بي فوسفات ديريكتومون. فاش كيكون مفرق كيكون انورغانيك لا عضوي بلس انرجي زائد انرجي. دونك هذه العمليه هذه تتم بواسطه انزيمات نوعيه اون بريزونس دي انزيم سبيسيفيك اون بريزونس دو لو. دونك cette réaction ça s'appelle l'hydrolyse. هذه العمليه هذه كتسمى هذه سميتو المعادله هي معادله او عمليه او ايكواسيون ديال حل ماء ليدروليز ديال ATP افيك ليبيراسيون دو لينيرجي. هنا كاين انتاج الطاقه. العمليه الثانيه عندنا نمشيو من هنا ادينوزين ديفوسفات ها هي ادينوزين غنزيدو ليها دابا بي بلس بي عطينا الاتي بي. هنا اون بريزونس دو كوا انزيم جوج كاينه واحد الانزيم اخرى اي كونسوماسيون ديال لينيرجي. اذا ADP ادينوزين ديفوسفات الا زدنا ليه واحد الجروب بي اي هو زائد بي اي اش غيولي؟ غيولي ادينوزين واحد جوج ثلاثه الفوسفات تريفوسفات. دونك ADP adénosine diphosphate plus PE en présence d'une enzyme spécifique اللي سميناها E1 هنا E2 enzyme اخرى avec consommation de l'énergie عطينا ال ADP. هاد la réaction ça s'appelle synthèse أي تركيب ال ATP. إذا عندنا جوج العمليات ديال ال ATP إما l'hydrolyse الحل ماء إما la synthèse تركيب. La première réaction libération de l'énergie, la deuxième réaction consommation de l'énergie. التفاعل الأول استهلاك تحرير الطاقة، التفاعل الثاني يستهلك الطاقة. تركيب الATP. دابا غنهضروا على الADP. إلا قلنا ADP زائد PE كنهضروا على تفسفر الADP وليس تفسفر الATP. أنا بعتمد كيقول لك تفسفر الATP. كنهضروا على لا phosphorylation de l'ADP. Phosphorylation de l'ADP va donner la synthèse de l'ATP. بحال غير نفهموا ندخلوا سميتو
إلا هضرنا على فوسفوريلاسيون كنهضروا على الأدي بي. إلا هضرنا على التفاسفور كنهضروا على الأدي بي. إلا هضرنا على السانتيز كنهضروا على الأدي بي. دونك هادو حوايج تفهموا عليهم. الحاجة الثانية اللي غنحتاجوها هي الخلية. عندما نتحدث عن الخلية كما تعلمون جميعا أن الخلية حنا درناها في الإعدادي تبسيط. نوايو، نواة، سيتوبلازم لا ممبران سيتوبلازميك، غشاء السيتوبلازم، ثلاثة د الحوايج. هنا في السيتوبلازم كاين عضيات دي زورغانيت سيلولير. هاد لي زورغانيت سيلولير se trouve dans un liquide translucide توجد في وسط شفاف، سائل شفاف. هذاك السائل الشفاف يطلق عليه جبنة شفافة، يالو بلازم ou bien cytosol ou اليالو بلازم. شنو هو اليالو بلازم؟ C'est un liquide translucide où se baignent les organismes cellulaires ou bien les organismes cellulaires. وسط شفاف توجد فيه، تسبح فيه عضيات خلوية. بلا ما دير هذيك المعادلة سيتوبلازم ناقص اورغانيك، هذيك سي با اون ديفينيسيون، لأن لا ديفينيسيون ديما لا ديفينيسيون راه كيكون فيها جوج ديال الحوايج أساسية. كيكون فيها ماهية الشيء إجبارية، تعريفه أو وصفه، وظيفته، عفوا كيكون فيه ماهية الشيء، وصفه أو وظيفته. هاد جوج الحوايج هما اللي كيكونوا في التعاريف. ما باش دير ليه معادلة اليالو بلازم سي سيتوبلازم موان، راه سي ريان دير، راه ماشي هذاك، راه ماشي تعريف. غادي نرجعوا لهاد الشيء في التمارين وفي المراجعة إن شاء الله. إذا حنا دابا غادي نمشيو لليالو بلازم. حنا دابا في اليالو بلازم. دونك لوغسكون بارل دو يالو بلازم و لو سيتوزول نهضروا على واحد. السيتوزول هو اليالو بلازم. باش كل مرة نقولوا يالو بلازم سيتوبلازم، جبلة الشفافة، جبلة الشفافة وجبلة الشفافة، يالو بلازم. هذا هو الوسط هذا. إذا الجليكوز ديالنا هو دخل اليالو بلازم باش جبلة الشفافة. واش غيدير تما؟ سيخضع لعدة عمليات، عدة تفاعلات، une série de réactions biochimiques اللي غادي يوقعوا داخل ديال اليالو بلازم. دونك الجليكوز ديالنا غادي نكتبوه بهذه الطريقة. ها هو كربون واحد، نديرو 6 ديال الكربونات ونرقموهم، نيميرو 1 2 3 4 5 6، 6 ديال الكربونات. جليكوز 6. لا فورمول ديالو ديفلوبي لينير، ما غاديش نهضروا على سي اش دي او اش اش او اش اش او اس سي او، هادشي خليه من بعد، سا سي با امبورطون. اللي كيهمنا هما هاد الارقام 1 حتى ل 6. هذا الجليكوز ديالنا فاش كيدخل الخلية، ها هو غنحطوه هنا. دونك الجليكوز دخل دابا للخلية، دخل للخلية. اعتبروا هنا لو ميليو اكستيريور خارجي، لو ميليو انتيريور ديالو بلازم. واحد ها النواة ديالها مثلا هنا نوايو، دابا ديالو بلازم. دونك جبلة الشفافة. هذا الجليكوز فاش دخل إلى توندونس باش يخرج ثاني. حنا هادشي درناه في الأولى بكالوريا، الانتشار، ديفيسيون سامبل، فاسيليتي إلى آخر ذلك، ترونسبور أكتيف، هاداكشي كامل شفناه، ماغاديش ندخلو في التفاصيل، غيخرج. إذا الخلية اش غادي دير ليه؟ ستمنعه من الخروج، وبالتالي ستضيف له أحمر واحد فوسفات هنا، جروب مونفوسفات. فين غادي تزيد ليه الجروب مونفوسفات؟ في الكربون 6. دونك هذا غيولي جليكوز 6 فوسفات. جليكوز هذا جليكوز، ها هو جليكوز 1 2 3 4 5 6 جليكوز اش 6 فوسفات. يعني لصقنا هاد الفوسفات جروب مونفوسفات
وهذا الفوسفور فين لصقناه؟ في الكربون رقم 6، هذاك الشيء علاش سميناه غليكوز. دابا منين جا هذا الفوسفات؟ حنا شفنا بان الحال مع الهيدروليز الاتي تي بي اش قلنا الاتي بي كيعطينا دي بي زائد واحد بي اي. هذا البي اي هو هذا اللي لصقناه هنا. دونك غنحيدو هنا، ها هو فين جبناه. دونك هنا شدنا هنا ضيعنا واحد الاتي بي، مشى لينا واحد الاتي بي مشى. حصلنا على ماذا؟ حصلنا على غليكوز سي فوسفات. علاش هاد الفوسفات؟ pour empêcher le glucose de quitter la cellule, pour laisser le glucose à l'intérieur de la cellule. علاش تاني هاد الفوسفات هذا؟ باش هاد الغليكوز كيكون انستابل، كيكون هذيك الساعه ساهل باش يسوبي لا ديغراداسيون، باش يتهدم. اذا العمليه الثانيه غادي تحول لنا هاد الغليكوز للفريكتوز 6 فوسفات في الاول. من بعد غادي تحول لاش؟ غادي نزيدو ليه حتى هو واحد الفوسفات هنا، جروبمون فوسفات. دونك منين غيجي تاني هاد الفوسفات؟ غيجي تاني هاد الفوسفات غيجي تاني من اتي بي زائد بي اي. اذا هاد بي اي هو هذا، مفهوم؟ جيد، حيدوه، ها هو. دونك اش درنا تاني هنا؟ مشات لينا تاني واحد الاتي بي. غادي نحصلو على ماذا؟ فريكتوز هو سكر الفواكه. ان فريكتوز 6 ها هو 1. علاش سميناه 1؟ لان درنا ليه الجروبمون فوسفات في كربون واحد. 6 ها هو دي فوسفات. عندكم في الدرس ديالكم رجعوا ليه. اذا المرحله الاولى انتهت، لا بروميير ايتاب ديال هاد العمليات اللي درنا سالت. دابا هاد العمليات اللي درنا اش كيتسماو؟ هادو يطلق عليها انحلال الجليكوز، جليكوليز. بدينا لا جليكوليز. كيفاش الجليكوليز؟ زعما هذا الجليكوز اش وقع عليه؟ بدا كيتحلل، راه مازال ما تحلل، دابا كيستعد يتحلل. دونك لا جليكوليز او انحلال الجليكوز فين كيتدار؟ في الجبيله الشفافه، ويخضع لعده مراحل. شفنا المرحله الاولى. شنو هي المرحله الاولى؟ تحول الجليكوز الى فريكتوز 1/6 ديفوسفات، ثنائي فوسفات. شكون اللي كيدير هذه العمليه؟ كيدير لنا انزيمات نوعيه، بزاف ديال الانزيمات. نتوما ما غاديش تحفظوا هذه الانزيمات، ولكن راه كاينين. ضروري من هذه الانزيمات هما اللي كيساعدوا في هذه العمليه. اذا المرحله الاولى في انحلال الجليكوز، لا بروميير ايتاب دو لا glycolyse, la transformation du glucose en fructose 1,6 diphosphate avec consommation de 2 molécules, de 2 particules جزيئتين، استهلاك جزيئتين من الاتي بي. تحول الجليكوز الى فريكتوز 1/6 ديفوسفات مع استهلاك جزيئتين من الاتي بي. المرحله الاولى مشات. المرحله الثانيه الدوزيام ايتاب، عندنا الفريكتوز هو هذا ديالنا، هذا فريكتوز 1/6 ديفوسفات. اش غيوقع عليه؟ فراكتوراسيون، غادي يتهرس، كليفاج، انشطار، هو تهرس على جوج. سنحصل على ماذا؟ سي ها هو 1 2 3 مع الجروبمون فوسفات ديالنا. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 مع الجروبمون فوسفات ديالنا. دونك حصلنا على ماذا؟ 1 2 3 سي 3 مع واحد الفوسفات، سي 3 مع واحد الفوسفات. سكر ثلاثي الفوسفات، ستارتغيوز، كيتسمى غليسير الدييد، غليسير الدييد. حصلنا على جوج
C3P. Glycère aldéhyde phosphate. C'est un glycère aldéhyde phosphate. سكر ثلاثي فوسفات. هذا سكر ثلاثي يعني فيه 3 ديال الكربونات. دونك مشينا من الفريكتوز بدا الانشطار. دابا الانشطار الجليكوز ما بقاش كيتسمى الجليكوز ولا حاجه اخرى. فريكتوز من بعد ولا غليسير aldéhyde فوسفات. غادي نخدمو دابا على هاد الغليسير aldéhyde فوسفات. وهنا هو 3. دونك عندنا سي وهنا واحد الفوسفات هنا وهنا الاخر. هذا هو هذا نديرو في الاسفل باش يبان ليكم مع الوتر فوسفات. اذا العمليه الاولى ديزيدروجيناسيون نحيدو هيدروجين. دونك غيبقاو غيكون عندنا هيدروجين. هو هيدروجين. عندنا الهيدروجين. حيدنا الهيدروجين. من بعد غادي نزيدو الفوسفات. نزيدو واحد جروبمون بي هنا ونزيدو جروبمون بي هنا. اذا منين جا هاد بي زدنا هنا واحد بي اي وزدنا هنا واحد بي اي. دونك اضفنا بي اي ولا عندنا 1 2 3 كربونات مع 2 الفوسفور. هذا ما بقاش سكر ولا حمض غليسيريك. سي ان اسيد غليسيريك. حمض غليسيريك ثنائي الفوسفات. اسيد غليسيريك دي فوسفات. دابا هذاك الهيدروجين اللي حيدنا اشنو هو المصير ديالو؟ ما هو المصير ديالو؟ كاين واحد الناقل مهم بزاف هذا غادي تعقلوا عليه. واحد الناقل سميتو ناد. هاد التركيبه ديالو قدامكم. الفورميل الشيميك ديالو سي ان بو كومبليكي ولكن مهم هي هذه باش تحفظوها. ولكن غير تعرفوا بان فيها بزاف ديال الحوايج حنا ما كيهمناش. اللي كيهمنا نرجعوا لهذا الكوتيناميد ادينين دينيكليوتيد. عندنا ان ا دي بلس حنا غادي نديرو ليه بحال واحد الرسم صغير ان ترونسبورتور ناقل اش بلس. هذا فيما كيبان ليه اش بلس كيهزو ناقل. سون دي ترونسبورتور. اذا هاد اش بلس تيكليبيو هنا غيجي ناد. هاد ناد غيهزهم. اذا وعيد اش عندنا؟ عندنا سي 3 بي جوج. فاش هرسنا الفريكتوز حصلنا على هادو. غنزيدو ليه 2 بي اي غيولي سي 3 واحد بي هنا واحد بي هنا. هذا سي ان اسيد غليسيريك دي فوسفات. حمض غليسيري ثنائي الفوسفات. وغادي يجي ناقل اللي قلت لكم. شكون هذاك الناقل؟ ناد بلس. هنا جوج يعني كنضربو ديما على جوج. غادي يولي لينا ناد اش بلس. فاش كنمشيو من ناد ان ا دي بلس ان ا دي اش بلس هنا كنهضرو على اون ريدكسيون. ريدكسيون اختزال. يعني هذاك الناقل هز معاه اش بلس. ناد بلس ولا ناد اش بلس. ناقل ديال البروتونات. اذا عمليات اش ريدكسيون ديال اش ديال ناد بلس وعطاتنا ان ا دي اش بلس. هاد ان ا دي اش يستعمل كناقل للبروتونات وغادي نشوفوه مهم بزاف. دونك حصلنا على هاد الجزيئه هادي اللي هي حمض غليسيرين ثنائي الفوسفات. الدوزيام ايتاب ديال لا غليكوليز كملناها. لا بريمي ايتاب حصلنا على هذا. لا دوزيام ايتاب حصلنا على هذا. دونك لا تروازيام ايتاب عندنا سي 3 1 2 3 ودرنا ليه واحد بي هنا ودرنا ليه واحد بي هنا.
هو هذا سي 3 1 2 3 بي فوسفور فوسفور. دونك عندنا جوج من هادو. ها واحد اخر سي سي سي، كاين بي وكاين بي، عندنا جوج نضرب في جوج. دونك اش غادي نديرو؟ غادي نحيدو هاد بي ونحيدو هاد بي ونحيدو هاد بي، هاد بي هاد الجروب موفوسفات غيمشي. دونك هاد بي إذا أضفنا إليه أدي بي اش غيولي؟ غنرجعو لهادي أدي بي زائد بي إي، اش غيعطي؟ يعطي الأدي بي. إذا بي سنضيف إليه الأدي بي غيولي لنا بي. دونك غنحيدو هذا، غادي نحصلو على ماذا؟ أدي بي. إذا أدي بي واحد، هاد بي غنزيدو ليه أدي بي غنحصلو على أ تي بي. دوزيام نفس الشيء أدي بي، نفس الشيء أدي بي. إذا شحال من أدي بي ربحنا هنا؟ 4. دونك دو زا دي بي، دو زا دي بي. دونك غادي نزيدو ليه دو زا دي بي، غنزيدو ليه دو زا دي بي نحصلو على أ دي بي. دونك حصلنا على جوج الأتيبيات، ها هما دو زاتيبي. يعني هاد الأتيبي زدنا ليه البي اللي كان هنا، حصلنا على دو زاتيبي. وجينا تاني للدوزيام، دو زاتيبي زدناهم لهادوك البيات الجروب موفوسفات عطانا دو زاتيبي. سنحصل على ماذا؟ سنحصل على في الأخير على 4 الأتيبيات، ها هما جوج زائد جوج 4، واحد مركب ان كومبوزي فيه 1 2 3 د الكربونات سي. نديرو هنا لون اخر سي سي اش 3 سي او سي او او اش. الأسيد بيوريفيك، حمض البيروفيك. إذا المرحلة الثانية هي تشكل جزيئات الأتيبي، تشكل الأتيبي وغادي نحسبو شحال، وتشكل حمض سي ان غروبمون كاربوكسيل. يعني هذا سي او او اش دائما سي او اش سانديك ان جروب، هذا سانديك سيكون اناسيد، عندنا اناسيد سي او اش سي الاسيد. دونك هذا كيتسمى حمض البيروفيك، الأسيد بيروفات. دونك المرحلة الثالثة هي هذه، المرحلة الأولى هي هذه، المرحلة الثانية هي هذه، المرحلة الثالثة بروميير إيتاب، دوزيام إيتاب، تروازيام إيتاب. إذا حصلنا الآن على حمض البيروفيك. هذا الحمض البيروفيك هو واللي مهم عندنا هو هذا الحمض البيروفيك، لأنه هو المرحلة النهائية ديال الجليكوليز. إذا la glycolyse se déroule au niveau du diaplasme, se fait dans un milieu anaérobique en absence d'oxygène. إذا قلنا بأن انحلال الجليكوز يتم في الجبلة الشفافة في وسط لا هوائي، حال هوائي ما فيش أكسجين. ومشينا من الجليكوز C6H2O6 وحصلنا على لاسيد بيوريفيك. إذا قلنا في الأول مشات لينا دو زاتي بي في المرحلة الأولى، يعني سيت إيتاب افيك كونسوماسيون ديال الإنرجي. المرحلة الثانية وقع فيها والو، المرحلة الثانية تم إنتاج هي تقريبا ليبيغاسيون دو 4 موليكول ديال الأ تي بي. عندنا إنتاج 4 ديال جزيئات ديال الأ تي بي، دونك زائد 4 الأ تي بي. إذا غيكون عندنا مجموع هو 2 زا تي بي. عندنا 4 إلا حيدنا منهم جوج كيبقاو جوج، دونك عندنا 4 جوج جزيئات الأ تي بي. دونك في الأول عندنا الجليكوز، باش نحصلوا على داك جوج جزيئات ديال الأ تي بي
خصنا 2 ADP plus 2 PE. 2 ADP plus 2 PE, 2 ADP, adénosine du phosphate, زائد 2 phosphorus organique, يعطينا 2 ADP. وعندنا 2 NAD plus، اش عطاونا؟ عطاونا CH3C، l'acide pyruvique، هو جوج plus 2 ATP plus 2 NADH H+. هاد ليكواسيون جلوبال ديال لا غليكوليز هادي تقريبا معادله نهائيه ديال انحلال الجليكوز في الجبنه الشفافه. الجليكوز l'acide pyruvique 2 ATP plus 2 PE عطاونا 2 ATP. 2 NAD plus عطاونا 2 NADH H+. مزيان. دابا كتمرين lors de la glycolyse، أثناء انحلال الجليكوليز، أثناء انحلال الجليكوز لدينا أكسدت الجليكوز. يعني جيد، الجليكوز تأكسد وعطانا هذا. باش عرفنا تأكسد نحسبو. عندنا كربون، شحال من كربون؟ 3. 1 2 3 الكربون مضروب في 2 6، ما وقع فيه والو. نمشيو للأكسجين، 1 2 3 مضروب في 2 6. نمشيو للهيدروجين، 1 2 3 4 مضروب في 2 8. عندنا 12، مشاو لينا 4. إذا هاد الجليكوز إلا بيردو، مشاو ليه الهيدروجينات ديالو، دونك تعرض للتأكسد، دونك إلا إتي أوكسيدي، أوكسيداسيون دو جليكوز. نمشيو لهنا، مشينا من الأدي بي بلس دو بي إي، حصلنا على الأتي بي. دونك لا سانتيز دو كوا؟ لا سانتيز تركيب الأتي بي، تركيب الأتي بي و تفسفور الأدي بي، فوسفوريلاسيون دو الأدي بي. مشينا من ناد لهنا، واش اوكسيداسيون ولا ريدكسيون؟ هما قالوا لكم دابا on a oxydation lors de la glycolyse, on a l'oxydation de NAD. لا، réduction de NAD، يعني مشينا من NAD plus NAD H+، on a gagné des électrons et des protons. حنا هذا ربح des protons et des électrons. Donc c'est une réduction. Donc أكسدت الجليكوز، تفسفر الأدي بي، تركيب الأدي بي، اختزال النواقل. Je répète, l'oxydation de glucose, la phosphorylation de l'ADP, la synthèse de l'ATP, la réduction du transporteur de NADH, de NAD+. Réduction de NAD+. Il a été réduit en NADH et NADH+. أتمنى إن شاء الله إذا قبل ما نكمل هذه العملية فكم كتسمى لا غليكوليز. فين كتكون؟ كتكون على مستوى الجبلة الشفافة في وسط حي لا هوائي، مفيش الأكسجين. مردودية الطاقية ديالها 2 ATP ضعيفة جدا. مشتركة بين ماذا؟ غادي نشوفوها بين التنفس والتخمر. لا غليكوليز se déroule au niveau du cytosol, au niveau du myéloplasme, dans un milieu anaérobique en absence d'oxygène. Il est commun avec la respiration et la fermentation. Le rendement énergétique ديالها 2 ATP. إذا أتمنى